اصبر، اسمح لي، اسمح لي. والله الحمد لله. كي راك؟ راك هنا وما قلتليش. لا لا والله بستك يا ريس. مقبل راكم قدام. السلام عليكم، راكم هنا واني نشوف فيكم وبقينا نهضر مع الوالد تاعنا وبعد قلت لك يقولوا لي لا لا. السلام عليكم، هذاك ريس، هذاك مسيو الوالد، وربي يطول عمره وربي يخلي له في ولاده ان شاء الله. الله يعمر عليكم الدار وبارك الله فيكم، والسلام عليكم. ما قلت لك بصح علاه تبغي؟ كيف نقول لك على اللي بغي، نقول لك على اللي بغي. هذا مسكين والله ما لسه خيره طالي الدار مسكين و سامع نقول لك. ما تهدرش، ما تهدرش. خليها فستر، خليها فستر. بارك الله فيك. ما تبيعش. انا ما عندي الشيخ، ما عندي الجد، ربي يرحمه. ان شاء الله ربي يطول عمرك. ça va ريس. جلالي صحة. بارك الله فيك. كما قلت لك. خلاص جيت عندك ان شاء الله. معلم يا. السلام عليكم. اخي طلعت معك هنا. كلمة واحدة أخرى، كلمة السيد الوالد. صلاة، تحية لكل المواطنين وتحية للدولة وتحية ربي يحفظهم ان شاء الله. تحية الجيش، تحية الجيش. تحية الرئيس تاعنا وخلاص، ربي يطول عمره ويبدا فينا الخير، ربي يخليه لينا ان شاء الله. السلام عليكم وتحية وتيبازا كاع اللي بغيهم الساكن.